سلام البنات، مساء الخير. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة جيدة رب العالمين وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. حبيباتي، اليوم جبت لكم برك واحد بعض المعلومات عن القفطان والتغييرات اللي نقدروا نغيروها فيه، وما حبيتش نخليكم، حبيت قلت نشارككم عليهش باه يعرفوا باللي مش اي خياطة تخيطيها ما تقدريش تغيري فيها. شوفوا البنات كيفها خرج، راني زدت له الورد في الكتاف، هاوليكم. شوفوا البنات، انا يا جاتني زبونتي وقساتو وجاها ما شاء الله، خرجت زي المانكا واحسن بشي كثير. هو الحقيقة البنات هذا شوفوه في الحقيقة خير من التصوير بألف مرة، مع اني دايرت لكم جودة عالية والفيديو ثاني جودة عالية، يعني تشوفوه كأنكم حاضرين، بصح في الحقيقة أحلى وأحلى. هذه la ceinture البنات أنا حطيتها برك، ما في نخدم بها القفاطن عندي يعني من قبل، حطيتها برك باه تحكم لي la forme تاع la taille. هي الله أعلم راح تعملوا في الأسود، عجبها في كل شيء. وهذا الزيادة البنات اللي قلت لكم سالتها فرحت بها، عجبها، مع اني انا خفت الحق، انا درت رايي، مع اني التشكيلة تاع القفطان اللي بعثته لي زي وهذا زي، mais عجبها كيما هاك. نحبوا نعمروه اكثر نعمرو. شوفوا الورد البنات، الورد كي قاساتو جاها ما شاء الله، mais انا سالتها وحسيت بها. انا شوفوا البنات، انا يا فيا طبع نفهم زبونات، نفهم اي وحده. شوفوا بلا حتى وما تهدرش وما تحكيش ولا تحشم، انا نسالها. سالتها قلت لها شوفي حبيتي نزيد لك هنايا الورد احلى ولا تخليه هكا؟ هو كان واصل حتى لهنا. وشوفوا الزيادة اللي زدناها هنا، شغل كميمات صغار. هي قالت لي حبيت في الكمام، حتى انا سالتها قلت لها زيديني، قلت لها، قالت لي والله فيروز فهمتي ليا. قلت لها زيديني معليش، انا نقول لك حتى تروحي فرحانة بحاجتك وكيما تحوسي عليها تجيك. قلت لها حتى هي انا اصلا البنات كي تعجبني حاجة وحده، حاجتها نحسها حاجتي، مادام عجبتني انا راح تعجبها هي، مادام فرحت بها انا خدمتي تفرح هي بها. جاتها ما شاء الله، وحتى امها وختاتها قالت لي ماتوا عليه، شافوا في اليوتيوب قبل ما تجي تقيس اي حاجة عادي يشوفوها تشوفها اي واحدة قبل ما تجي تقيس، وما نقدرش ما نحطهاش وما تشوفوهاش. قلت لكم البنات زادتني 20 ورده، درت لها هنا 10 وزدت لها هنا 10 وردات، ها هبطت حتى لكم. كاينه واحدة اللي سالتني في التعليقات قالت لي فيروز علاه ما درتيش في الاكمام؟ قلت لها ما كفانيش. هي كي جاتني قلت لها شوفي انا ندير لك هنا، درت لك هنا، اللي حبيتي تزيدي نزيد لك. زادتني وخيطتهم لها هنايا، ها هم شوفوا كيف خرج ما شاء الله تحفة. بس انت هذه حطيتها بركي راح تعمل واحدة noir الله اعلم. قلت البنات ما نقدرش نخدم حاجة نغير فيها ما تشوفوهاش، معليش. انتيا شوفوا اي وحده ان شاء الله عقوبه ليكم، وان شاء الله اي وحده تخيطوا ولعروستها لخوتها ليها تقدر تغير فقط اللون، غيري اللون، les motifs، les appliques، الورد هذا تغيري فيه برك، ديري واش حبيتي. شوفوا جا ما شاء الله. قلت والله نشارككم ما نخليكمش هكاك، لاني نحبكم تعرفوا تجيبوا تعرفوا المعلومات. ها كيف خرج، شفتوا كيف هي خرج، شفتوا الاضاءة كيف تبينوا باللي، شوفوا تحفة. حبيت بس نزيد نخليكم برك تزيدوا تسخفوا تتخيطوا كيفو. ها البنات ما بقى لي البنات غير نقول لكم تبقوا على خير في امان الله، ودمتم في رعايته وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اي البنات بعد ما نخليكم اسمحوا لي راح نحط لكم tour de lit كيما وعدتكم، فخرج ثاني ما شاء الله. بعثت لي صور ولي فيديو قصير، يعني فيديو قصير راح نشوفوهم خرجوا ما شاء الله ما شاء الله، فرحت بيهم يعني ان شاء الله بنيتها ترقد فيه وبالصحة ولهنا. مع السلامة حبيباتي.